وما غنهضر على حد. الناس تتقولوا لي وقف مع فلان هو امه ولا فلانه ولا فلان. انا هنا ماشي محامي، انا هنا ماشي باش ندافع على الناس، انا هنا في السوشيال ميديا باش نخدم على راسي وباش نهضر على راسي وباش ندافع على راسي. انا ماشي محامي ديال الناس، لانه انا ملي كنكون محامي ديال الناس كيفرحوا، ونهار كنوحل انا ما كنلقاش اللي حامي عليا. مع العلم انا اسد ما كنحتاجش اللي حامي عليا، انا ملك الغابة، ما غيجيش قرد ولا يجي كلب ولا يجي حمار يدافع عليا. انا كندافع على نفسي وعندي القوة الكاملة باش نواجه المجتمع كامل ونواجه مليون الف نسمه. لا للرجوع الى الوراء، لانه انا قد براسي فران وقد بحومه، ولكن باش نوض ندافع على شي حد صافي ما عمري نبقى ندافع على شي حد، لانه كلهم نكار. ايه، واحد النصيحة للناس اللي كيشوفونا: ما ديروش شي مؤثر ولا شي واحد قدوة، ما عمركم تتبعوا الطريق ديال شي واحد، تبعوا الطريق ديال الرسول صلى الله عليه وسلم والسنة ديالو وكتاب الله. اما بحال هادو هو دابا نكرهم، هو اللي خرج عليهم وهو نكرهم.